الرحمن أعلم الكرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والثماء رفعها ووضع الميذان ألا تتغف الميذان وأقيموا الوزن بالكثة ولا تخسر الميذان والأرض ودعها للأناب فيها فاكهة والنخل ذات العتماب والحب ذو العثف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنق الثان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مار جمال من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يتكيان بينهما برذخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلا فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسألهم من في الثماوات والأرض كل يوم هو في شأ فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم من يهث كلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا ماشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أكثر السماوات والأرض فالأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواذ من نال ونحاس فلا تنتسران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فقالت وردة كالديان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسعلوا أن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يُعرفوا المجرمون بثيما هم فيؤخذوا بالنغاثي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذبوا بها المجرمون يتوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مكاما ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذماتا أفلان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة ذوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكين على فروش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياكوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جذاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عيناننا الضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خور مكسورات في الخياب فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكين على رفوف خذر وأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان والإكرام آلاء ربكما تكذبان ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر